بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فقد ترجم الإمام الحافظ الترمذي رحمه الله بهذه الترجمة، والتي تتعلق باستئمار الثيب والبكر في النكاح. وهذا الباب له مناسبة مع الباب الذي تقدم قبله، فبعد أن بين رحمه الله هدي النبي صلى الله عليه وسلم وسنته في خطبة النكاح، شرع في بيان جواب هذه الخطبة، أن الرجل إذا تقدم إلى أهل المرأة وخطبها من وليها، فإنه حينئذ يقوم الولي بعرض الأمر على المرأة لكي تبدي رأيها فتوافق على النكاح أو لا توافق عليه، فيظهر من ذلك رأيها في كونها ترغب في النكاح أو لا ترغب. ثم إذا رغبت في النكاح، هل ترغب في نكاح هذا الرجل المتقدم لها أو لا ترغب؟ وبينت السنة الصحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث الذي أصله في الصحيحين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وغيره من الأحاديث الأخرى، أن المرأة لها حق في النكاح، فلا ينبغي إجبارها ولا إكراهها عليه، لأن المفاسد والشرور تترتب على ذلك الإجبار والإكراه. ومن عدل الله سبحانه وتعالى وحكمته أنه جعل للأولياء رأيا وجعل للمرأة رأيا. ومن هنا يعلم أن تشاور الولي مع المرأة والنظر في الأصلح سينتهي بالخير، سواء في قبول النكاح أو رده. وفيه دليل على أن الشريعة لا تأذن بإكراه النساء على النكاح، لأن هذا الإكراه والإجبار عواقبه وخيمة ونهاياته أليمة، خاصة على المرأة المظلومة التي تكره على زوج لا ترغبه ولا تحبه ولا ترضاه. فحينئذ إذا ظلمها وأكرهها أولياؤها، جاءت النتائج التي لا تحمد والعواقب التي تجر الشرور، ليس على الزوجين ولا على أهل الزوجين، بل على المجتمع كله. ومن هنا يعلم أن ما تقدم في الأبواب السابقة من كون النكاح لا يصح إلا بولي، نعلم منه أن الشريعة إنما جعلت الولاية لولي الرشيد، ولم تجعلها لولي طائش أو ولي يضحي ببنته أو أخته أو قريبته بالإغراء والمطامع الدنيوية والمصالح الشخصية لكي يضيع الأمانة ويخونها، ولا يبالي بالأضرار المترتبة على ذلك. وكل من يخوض في هذه المسائل حق عليه أن يجمع النصوص الشرعية كلها، وأن ينظر فيها نظرة إنصاف وعدل، لكي يظهر له جليا كمال هذه الشريعة وسمو منهجها، وأنها ما أمرت إلا بالخير ولا دلت إلا عليه. فالولي
ليس المراد به الولي المتسلط، وليس المراد به الولي الذي لا يبالي بموليته، وليس المراد به الولي الذي يبيعها سواء بعرض من الدنيا أو بمصالح شخصية، وهذا لا يسلم منه الأولياء في كل زمان ومكان. ولكن إذا كان الولي يتقي الله عز وجل وكان وليا رشيدا وعلم ماذا يريد الشرع منه حينما نصبه وليا على هذه المرأة، فإنه سرعان ما يتقي الله عز وجل فيها ويحرص كل الحرص على أن تبنى بيوت المسلمين على المحبة وعلى الصفاء وعلى طلب الخير لموليته وأيضا لمن ينكحها أو يريد نكاحها. ولذلك إذا زوج الوالد بنته، إذا زوج الأب بنته أو زوج الأخ أخته، خاصة بعد وفاة أبيها أو عجزه عن الولاية، أو زوج العم بنت أخيه أو القريب قريبته، وقد اتقى الله عز وجل وقام بالولاية بحقها وحقوقها وأدخل السرور على بنته وأنصفها وخرجت من بيته وهي راضية مرضية، فعندها تجد المصالح والعواقب الحميدة في غالب الحال من مثل هذه الأنكحة التي تولاها الأولياء الراشدون المصلحون الذين ملئت قلوبهم شفقة وعطفا على من ولاهم الله أمره، وملئت إنصافا ورحمة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم من ولي من أمور أمتي شيئا فرفق بهم فاللهم ارفق به. فولي المرأة داخل في هذا، فإن رفق في موليته واستمع إلى كلامها وناقشها إن كان هناك نقص كمله، وإن كان هناك أمر يحتاج إلى أخذ وعطاء لم يجبرها ولم يضيق عليها فقد رفق بها، وستصيبه هذه الدعوة النبوية. ولذلك تخرج البنت من بيت أبيها والأب قد أرضى الله وأرضى بنته، فأصاب الخيرين في طاعته لله وإدخاله السرور على أهله وولده، وهذا هو الولي ونعم الولي. وكذلك الأخ مع أخته، فإنه إذا كان قائما عليها سواء مات أبوها، خاصة إذا كانت يتيمة، فإنه ليس لها إلا الله ثم أخوها، فعلى الأخ أن يتسع صدره وأن يكون حليما رفيقا بأخواته في هذه الولاية، وأن لا ينظر إلى المصالح الشخصية وأن لا يبالي بالناس، إنما عليه أن ينظر إلى سعادة أخته ويبر أباه بعد موته ويبر أمه ويصل رحمه ونحو ذلك مما يقاد له السعداء الموفقون. فليست القضية قضية أذية وإجبار، ومن كان خيره لأقرب الناس فإنه سيتسع خيره إلى غيرهم، والخير يبدأ من الإنسان بأقرب الناس إليه. فهؤلاء الأولياء الموفقون عواقب أنكحتهم حميدة، والمرأة تخرج إلى بيت الزوجية لكي تتحمل مسؤوليتها وهي راضية مرضية قريرة العين، وهذا هو الذي ينبغي أن يكون في بيوت المسلمين. وعلى الأئمة والخطباء أن يوجهوا الناس في ذلك، وأن يذكروهم الله جل جلاله في هذه الأمانات، فإن المرأة حذر النبي صلى الله عليه وسلم من حقها كما في صحيح البخاري عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: إني أحرج حق الضعيفين المرأة واليتيم. فحقها
مقرون بحق اليتيم، واليتيم في الغالب في الأصل يقوم غيره على مصالحه، ولا يخفى ما ورد في الكتاب والسنة من شأنه. فقرن النبي صلى الله عليه وسلم حق المرأة بحق اليتيم، فخروجها من بيتها إلى بيت الزوجية إن كان الأخ أو القريب لا يعرف قيمة هذا الشعور عند المرأة ولا يدري ما الذي سيترتب على هذا الخروج، عليه أن يعيد النظر المرة بعد المرة والكرة بعد الكرة لكي يصيب الحسنات العظيمة والأجور الكريمة بإحسانه إلى أخته وموليته. وهذا الأمر خاصة في الأزمنة الأخيرة والعصور الأخيرة ضيعه كثير من الأولياء إلا من رحم الله. فالشريعة جعلت الولاية للراشدين الذين يتقون الله في من ولاهم الله أمره، الرحماء الرفقاء، وهذا كله يعود بالخير على المجتمع. ولذلك كثير من المجتمعات التي تجبر وتقسو على المرأة وتظلمها من إبداء حق وتحرمها حقها في إبداء الرأي، كثيرا ما ينتهي الأمر إلى مفاسد وشرور وعواقب وخيمة على المرأة، بل حتى على الزوج. فعلى الأولياء أن يتقوا الله عز وجل وأن يعلموا أن هذه الولاية ولاية شرعية، وإذا كانت ولاية شرعية فمعناه أن الله هو الذي جعلك وليا. وإذا كان العبد مولا من الله بولاية شرعية فإن الله خصمه يوم القيامة، لأنه إذا ضيع هذه الولاية سيكون هذا على حساب الشرع. ولذلك كثير من السفهاء والرعاع يتكلمون في أحكام الشريعة في الولاية وهم لا يعرفون الضوابط الشرعية التي ضبطت بها الولاية. فمن تأمل نصوص العلماء في التفاسير وشروح الأحاديث وكتب الفقه كلها تنص على أنه ينبغي على الولي أن يقيم الولاية على المعروف، وأن يكون رشيدا، وأن يحسن إلى موليته، وأن هذا الأمر ليس متروكا للأهواء والرغبات. ففي بعض المجتمعات أن المرأة إذا خطبت من وليها وقال أريد أن آخذ رأي البنت أو الأخت سخروا منه وظنوا هذا نقصا في رجولته وطعنا فيها، ويريدون الأمر كله له. والحقيقة أن الشريعة لم تأتي بمثل هذا ولم تأذن به، لأنه لا خير فيه، بل لا بد من التشاور. وإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم فالهدي الكتاب والسنة كله يعظم أمر المشورة، حتى إن الله عز وجل أمر خيرته من خلقه صلوات الله وسلامه عليه أن يشاور أصحابه. فكيف إذا كانت المرأة ستنتقل إلى بيت الزوجية الذي هو حياتها بعد بيت أبيها بإذن الله عز وجل؟ فلا شك أن لها حقا. فكل من يعتب على الشريعة في الولاية لم يحسن النظر في ضوابط الشريعة لهذه الولاية. فإذا قالت إنه يتولى أمر المرأة، أو قال جمهور العلماء بالولاية على النكاح، فمحل ذلك والمراد من ذلك الولاية المبنية على الرشد لا على السفه ولا على الإجبار ولا على الإكراه ولا على الأذية ولا على التسلط. وبمثل هذا يتبين أن المصالح تتحقق والمفاسد تندرئ متى ما كانت هذه الولاية على السنن الشرعي. وقد جاءت هذه السنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحاديث صحيحة تثبت الاستئمار والاستئذان على التفصيل في الثيب والبكر، وهذا كله كما ذكرنا المراد به الوصول إلى الرأي السديد والأمر الرشيد في إمضاء النكاح أو الاعتذار عنه.
يقول صلى الله عليه وسلم: لا تنكح، بصيغة البناء لما لم يسمى فاعله، وهذا خبر بمعنى الإنشاء، فهو يتضمن النهي. وهنا تنكح بما النكاح هنا بمعنى العقد. لا تنكح الثيب. الثيب ضد البكر، واتفق العلماء رحمهم الله على أن المرأة إذا وطئت في نكاح صحيح وزالت عذريتها وبكارتها أنها ثيب، فإذا طلقت ثم خرجت من عدتها وجاء من يخطبها فهي المراد بهذا الحديث وداخل في هذا الحديث بالإجماع، أنها إذا زالت بكارتها وعذريتها بوطء صحيح. أما لو زالت بفجور كوطء الزنا فللعلماء قولان: هل تأخذ حكم الثيب أم تبقى في حكم البكر فلا بد من استئذانها؟ على قولين مشهورين. القول الأول أنها ثيب، وهذا القول هو مذهب الشافعية والحنابلة رحمة الله على الجميع، وبناء على ذلك تكون أحق بنفسها من وليها. القول الثاني إنها بكر، تكون في حكم البكر، وهذا هو مذهب الحنفية والمالكية رحمة الله على الجميع. الأولون يقولون إن الثيب هي التي وطئت في القبل، وهذه قد وطئت وزالت بكارتها فهي ثيب، فإذن هي أحق بنفسها من وليها. والذين يقولون بأنها في حكم البكر يقولون إن الشريعة إنما فرقت بين الثيب والبكر لأن الثيب سبق وأن عرض عليها الأمر واستؤذنت فزال الحياء والخجل فتستطيع أن تبدي رأيها، وأما هذه فإنه لم يسبق أن يعرض عليها، فالخجل فيها والمعنى فيها. فالأولون ينظرون إلى اللفظ، وأصحاب القول الثاني ينظرون إلى المعنى. ومما يترجح به القول الثاني أن أصحاب القول الأول، وحكي الاتفاق على أن المرأة لو زالت بكارتها بوثبة أو بعود أو بأصبع، فإذا زالت أو بشدة الحيض، أما في بعض الأحيان في شدة الحيض تزول البكارة، فلو زالت بكارتها في هذه الصور كلها كلهم متفقون على أنها في حكم البكر. فرد أصحاب القول الثاني على الأول بهذا. ومن جهة المعنى مذهبهم أرجح لأن المعنى موجود، والسيد يختص بالنساء في قول بعض أئمة اللغة، فلا يقال للرجل سيد. وذهب بعض أئمة اللغة إلى أن السيد يطلق على الرجل والمرأة، فعلى القول الأول لا يطلق على الرجال إلا تغليبا، كقول العرب ابن الثيبين، كالقمرين والعمرين من باب التغليب. وذهب بعض أئمة اللغة المتكلم منهم الإمام الأثير ومشى على هذا الإمام الأثير وغيرهم من الأئمة إلى أن الثيب يطلق على الرجل كما يطلق على المرأة، واحتجوا بحديث البخاري حديث ابن مسعود رضي الله عنه وأصله في الصحيحين واللفظ للبخاري: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث. وفي قوله الثيب الزاني قالوا إنه شامل للذكر والأنثى، فإنه بالإجماع إذا زنى
الرجل الثيب وزنت المرأة الثيب أن كل منهما يرجم. واحتجوا أيضا بحديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خذوا عني قد جعل الله لهن سبيلا، البكر بالبكر جلد 100 وتغريب عام، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. فقال الثيب بالثيب، فأطلق على الرجل وعلى المرأة، على الذكر والأنثى، وهذا القول أقوى. قوله هنا عليه الصلاة والسلام لا تنكح الثيب، المراد به المرأة. لا تنكح الثيب حتى تستأمر، السين والتاء للطلب، أي يطلب أمرها، بمعنى أن تبدي موافقتها أو عدم موافقتها على النكاح، وأن يكون هذا باللفظ. وعليه فقد دل الحديث على أن إذنها يكون بالكلام، فإذا كانت ثيبا لا يكون السكوت إذنا منها، بل لا بد من أن تتكلم وتبدي موافقتها على النكاح. فإذا لم تتكلم طلب منها أن تبين وتفصح عن رأيها. وفي قوله عليه الصلاة والسلام لا تنكح الثيب حتى تستأمر، احتج به جماهير السلف والخلف رحمهم الله على أن المرأة الثيب لا يجوز تزويجها وإنكاحها إلا بعد استئمارها. وذهب حكي عن بعض السلف، وهو قول ضعيف بل هو إلى الشذوذ أقرب، يحكى عن الحسن البصري أن ذلك ليس بلازم. والسنة في هذا الحديث الصحيح وغيره من الأحاديث الصحيحة، كما في الصحيح عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: والثيب أحق بنفسها من وليها. فهذا يدل دلالة واضحة على أن لها الحق، وأنها تبدي رأيها، ويكون إبداؤها للرأي مخالفا للبكر، فالبكر بالسكوت وهي بالكلام. ويرد السؤال: لو كانت الثيب لا تستطيع الكلام، إذا كانت عاجزة عن الكلام لخرس، فإن الإشارة منها تنزل منزلة العبارة، ويشترط أن تكون الإشارة مفهمة، بمعنى أن تكون دالة على الموافقة أو عدم الموافقة. ويستثنى من هذا من كان من الثيبات عاجزا عن النظر في مصلحة نفسه، وهي كالمجنونة، فإنها يتولى وليها أمرها، ولا إذن لها النكاح، ولا يقبل منها موافقة ولا عدم موافقة، لأنها قاصرة في عقلها. وهذا بإجماع العلماء من حيث الأصل أنه لا يلزم الرجوع إليها لعجزها وسقوط التكليف عنها، فقد أسقط الشرع مؤاخذتها بالقول والفعل، فلا يعتد بقولها بالموافقة أو عدم الموافقة. وقوله عليه الصلاة والسلام الثيب أحق بنفسها من وليها، وفي حديثنا الثيب تستأمر، أخذ منه الحنفية ومن وافقهم دليلا على الولاية في النكاح، وأنها تلي نكاح نفسها. وقد تقدمت معنا هذه المسألة وبينا الأحاديث الصحيحة التي دلت على اشتراط الولي، بل استدل الجمهور بهذا الحديث في لفظ الصحيحين وغيرهما على أن الولي يكون في النكاح حتى على الثيب، لقوله في الرواية الأخرى الثيب أحق بنفسها من وليها،
فقوله من وليها يدل على أن لها ولي، وهذا يدل على ثبوت الولاية في النكاح لا على نفيها كما قالوا. وقوله عليه الصلاة والسلام والبكر، البكر ضد الثيب، والبكارة العذرية. وهل العبرة بوجودها أم على الحقيقة حتى ولو نكحت، أم العبرة بالنكاح كما تقدم الخلاف فيه؟ ولذلك قد تنكح المرأة وهي بكر ويدخل بها زوجها ولا تفتض بكارتها وتبقى بكرا لعجز زوجها عن افتضاض البكارة، وحينئذ يرد السؤال هل تأخذ حكم الثيب أو حكم البكر؟ إن قلنا العبرة بالمعنى فحينئذ تكون في حكم الثيب، لأنه سبق وأن أخذ إذنها وزال المانع. وإن نظرنا إلى اللفظ فإنها بكر، وحينئذ تستأذن استئذان الأبكار، وثمرة الخلاف على القولين كما تقدم في المسألة السابقة. بين عليه الصلاة والسلام أن إذنها صموتها، الصموت، والمراد به أن تسكت. ولذلك لما سئل عليه الصلاة والسلام أن البكر تستحي، فبين عليه الصلاة والسلام أن إذنها صماتها وسكوتها. لكن نبه طائفة من أهل العلم رحمهم الله على أن البكر يكون سكوتها إذنا إذا كانت تعلم بالحكم، فالمنبغي على الولي أن يقول لها يا بنتي إذا سكت فأعلم منك أنك راضية، أو اعلمي أن سكوتك يدل على الرضا، فإن كنت غير راضية فتكلمي. وهذا هو المنبغي على الولي، لأنه من النصيحة، فليس كل الأبكار يعلمن بالحكم. ومن هنا نبه طائفة من العلماء على أنه ينبغي أن تنبه ويبين لها، لأنها قد تسكت وهي غير راضية خوفا من أبيها أو خجلا عن إبداء رأيها بعدم الموافقة. فالصمت إنما يكون حجة ودليلا على عدم الرضا في حالة ما إذا كانت عالمة وتنبه، وإن كان الحديث يفهم منه العموم لكنه بالنظر إلى المعنى الذي تقصده الشريعة والنظر إلى المصلحة التي تريدها الشريعة من هذا والمفسدة التي تريد درءها، يتضح أنه لا بد من أن تكون البكر على بينة ومعرفة، لأن السكوت سيلزمها بالعقد ويدل على رضاها. وقد جاءت السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم بأن البكر الصغيرة أنها يجوز لأبيها إذا ولي عقدها أن ينكحها، وهذا دل عليه حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها، وحكي الإجماع عليه، لأن الصغيرة لا تعرف مصلحتها، فوليها كأبيها أقدر على النظر، والغالب أن الأب لا يغش بنته وأنه حريص على مصلحتها. فقد زوجت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها ونكحت من النبي صلى الله عليه وسلم وهي بنت 6 سنوات، ودخل بها عليه الصلاة والسلام وهي ابنة 9، والحديث ثابت في الصحيح. فأخذ العلماء منه دليلا على هذه المسألة. لكن تزويج الصغار وإن كان نص العلماء والأئمة على حق الأب خاصة في إجبار بنته دون بقية الأولياء،
وعند بعض العلماء إلحاق الجد بالأب، وإن كانوا قد نصوا على هذا فإنه قد يكون في بعض الأزمنة إذا تسلط الأولياء على الصغار وكثرت المفاسد حتى أصبح أولياؤهن يؤذينهن بإنكاحهن وهن صغيرات على وجه فيه المفاسد وفيه الشرور، وكثر ذلك بين الناس، ساغ لولي الأمر أن يتدخل لردع الناس عن الظلم، وهذا من أظلم الظلم، بل إن عواقبه وخيمة كما قدمنا، ليس على البنت بل حتى على زوجها الذي ينكحها. فإذا أصبحت تزوج على هذه الصورة وكثر ظلم الأولياء وعضلهم بعدم النظر في مصالح الصغيرات، قد يكون من حق القاضي وولي الأمر ومن يلي الأمر أن يمنع الناس وأن يجعل ذلك أو عقد مثل هذا النوع من النساء بالرجوع إليه ونحو ذلك مما ينظر فيه إلى مصلحة هذه المنكوحة، وهذا راجع إلى المصالح المرسلة التي يتدخل فيها ولي الأمر ومن يقوم مقامه كالقضاة إذا فوض لهم ذلك للنظر في الأصلح، لأن الشريعة قامت على جلب المصالح ودرء المفاسد، فمتى ما درئت المفاسد وجلبت المصالح على السنن فثم شرع الله. فالصغيرة التي لا تعقل ولا تدري إذا ولي أبوها النكاح فلا إشكال في إجباره لها إذا كان على السنن ولا ظلم فيه ولا أذية. ثم قال بعض العلماء الذين يقولون بجواز إجبار الأب لابنته، منهم من قال إذا بلغت الصغيرة فإنها يكون لها الخيار، فمع قولهم بصحة النكاح يقولون فإذا بلغت خيرت بعد ذلك في إمضاء العقد أو عدم إمضائه، فيكون حكمها حكم الكبيرة. كل هذا قصد منه العلماء والأئمة رحمهم الله تحقيق المصالح ودرء المفاسد التي من أجلها شرع النكاح ومن أجلها جعل الولي للوصول إلى هذه الغايات والمقاصد الشرعية. نعم. قال رحمه الله تعالى: والعمل على هذا عند أهل العلم أن السيب لا تزوج حتى تستأمر، وإن زوجها الأب من غير أن يستأمرها فكرهت ذلك فالنكاح مفسوق عند عامة أهل العلم. والعمل على هذا عند أهل العلم. والعمل على هذا عند أهل العلم إذا قيل في حديث العمل على دلالة فمعناه أنه غير منسوخ عند من يقول به، لأن الحديث إما أن يجري به العمل وإما أن لا يجري به العمل. أن يجري به العمل فهذا محكم ولا إشكال، ثم إذا لم يجري به العمل إما أن يمتنع من العمل به لكونه منسوخا، الأحاديث المنسوخة لا يعمل بها، وإما أن يمتنع العمل به لمعارضته لما هو أصح منه وأقوى منه فيقدم الأقوى عليه. فنحن لا نترك السنة، وإنما عندنا سنتان إذا عملنا بإحداهما تركنا الأخرى، فواجب علينا أن نعمل بالأقوى، لأنه هو الذي سواء من جهة الدلالة أو من جهة الثبوت، لأنه قد تكون دلالة الحديث قد يكون صحيح السند ودلالته على الحكم ضعيفة، يعني من أضعف الدلالات، ويكون حديث آخر صحيح السند ودلالته قوية، فحينئذ يكون العمل بالقوي. فإن كان صحيحين قويي المتن لكن أحدهما أقوى، كأن يكون عندنا نص وظاهر، فأحدهما يدل بدون احتمال والآخر يدل باحتمال، قدمنا الذي لا احتمال فيه على الذي فيه احتمال، وصرفنا الذي فيه احتمال من المعنى الراجح إلى المعنى المرجوح بذلك الدليل الآخر وهو الذي يسمى التأويل.
فهذه مسالك أهل العلم. فالإمام الترمذي يؤصل منهج العلماء رحمهم الله في النصوص والأحاديث الصحيحة، لأنه يتكلم عليها سندا ومتنا، وكتابه كتاب رواية ودراية. رواية لأنه يتكلم على الأسانيد، ودراية لأنه يتكلم على الدلالات ومذاهب العلماء والعمل بهذه الأحاديث قبولا وردا، والعمل بهذه الأحاديث أو ردها، قبولها أو ردها. فإذا قال العمل على هذا فمعناه أن من يعمل بالحديث لا يراه منسوخا ولا يرى دلالته ضعيفة. ثم إذا قال العمل إما أن يكون لكل العلماء أو أكثر العلماء أو بعض العلماء. نعم. قال رحمه الله: والعمل على هذا عند أهل العلم أن الثيب لا تزوج حتى تستأمر، وأن الثيب لا تزوج حتى تستأمر، وليس هناك خلاف إلا ما حكي عن الحسن البصري رحمه الله كما ذكرنا، وهو شذوذ، لأن الحديث في هذا واضح ولا إشكال فيه. نعم. وإن زوجها الأب من غير أن يستأمرها فكرهت ذلك فالنكاح مفسوخ عند عامة أهل العلم. صورة المسألة أن تكون ثيبا ويزوجها أبوها من رجل ولا يرجع إليها ولا يأخذ إذنها ولا موافقتها، فترفع أمرها إلى القاضي وتتظلم. فإن رفعت أمرها إلى القاضي واشتكت فإنه يفسخ النكاح. لهذه الحالة يفسخ النكاح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر الولي أن يستأمر، وهذه الولاية ولاية الولي ولاية بالشرع، فيجب عليه أن يقيم هذه الولاية وفق الشرع ولا يخرج عن سنن الشرع. نعم. واختلف أهل العلم في تزويج الأبكار إذا زوجهن الآباء، فرأى أكثر أهل العلم من أهل الكوفة وغيرهم أن الأب إذا زوج البكر وهي بالغة بغير أمرها فلم ترضى بتزويج الأب فالنكاح مفسوخ. وهذه المسألة ينتبه إلى أن الخلاف فيها في الحقيقة راجع إلى مسألة الولي في النكاح، لأن إذا كانت بكر وبالغة فالحنفية عندهم يجوز لها أن تزوج نفسها بنفسها، لأن يجوز لها أن تلي عقد النكاح، والجمهور لا يجوز النكاح إلا بالولي. ثم إن الجمهور قالوا إن البكر تختلف عن الثيب، وبقولكم هذا سويتم بين البكر والثيب. إذا لو كانت البكر مثل الثيب لما كان لقول عليه الصلاة والسلام الثيب تستأمر والبكر تستأذن، لأن لا معنى له. فلما فرق فهمنا أن الأولى تجبر وأن الأخرى لا تجبر، ووجدنا هذا صحيحا من جهة المعنى أن الثيب عاشرت الرجال وخبرت الرجال لأنها سبق لها نكاح فجربت، فهي أحق بالنظر. ومن هنا نفهم أن الولي المراد به أن يكمل نقص المرأة في فهم الرجال. لكن إذا كانت ثيبا وعاشرت الرجال وعرفتهم فنزع الشرع عنه أن يجبرها وأن يكرهها على النكاح. فاختلف الأمر ما بين البكر والثيب من هذا المعنى. ومذهب الجمهور من جهة الأثر أقوى وأرجح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم فرق، وتفريقه لمعنى صحيح. والمرأة فيها عاطفة، وهذه العاطفة توجب النقص في النظر في الأمور، يعني أنها قد تستدر عاطفتها، ولأن رجل جاء إلى امرأة وكلمها بالحسنى قد يخدعها بالكلام. إن المرأة رحيمة رقيقة رفيقة، ولذلك من الذي يستطيع بإذن الله أن ينبهها عن التسرع ويمنعها عن التعجل بعد توفيق الله هو وليها. ومن هنا إذا كانت ثيبا قل أن تخدع، لكن إذا كانت بكرا، لأن إذا كانت ثيبا سبقا خبرت الرجال وعرفتهم، ولكن البكر بخلاف ذلك. وكم من بيوت هدمت ونساء ظلمت وأوذين بسبب خداع الرجال لهم. فإذا نفهم أن الولاية ليست مسألة تسلط وتجبر أو أنه نقص أو أن الشريعة تنظر إلى المرأة أنها ناقصة، هي تريد الخير للمرأة. ومن ينظر في نصوص الكتاب والسنة إذا ظلمت المرأة وأخذ حقها كيف تأتي الآيات
انظر إلى مبدأ سورة الطلاق: لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبين وتلك حدود الله. انظر كيف الوعيد يأتي وكيف الحكم يأتي بحقها أن تظلم في مسكنها بعد طلاقها وأنها مطلقة، لأن الرجل قد يتسلط في مثل هذا. فالشريعة حفظت لكل مظلوم حقه، وهي مع الضعيف حتى يأخذ حقه، وليست مع العواطف مع هذا أو هذا، إنما هي مع الحق ومع العدل. المقصود من هذا أن البكر تختلف عن السيد، والبكر تخدع بالكلام وبحسن القول وبالوعود، ولكن السيد سبق لها تجربة ومعرفة، فلذلك يكون الأمر في حقها مختلفا عن غيرها، فخالفت الشريعة في الحكم بينها وبين البكر. نعم. وقال بعض أهل المدينة: تزويج الأب على البكر جائز وإن كرهت ذلك، وهو قول مالك بن أنس والشافعي وأحمد وإسحاق. إذن هم منهم من يخص هذا بالأب دون بقية الأولياء، لأن الأب أنصح ما يكون لابنته، والجد قريب من الأب عند بعض الجمهور كبعض الشافعية رحمهم الله، لأن الله نزل الجد منزلة الأب، وما حكى عن أهل المدينة هو مذهب الجمهور. نعم. قال رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مالك بن أنس عن عبد الله بن الفضل عن نافع بن جبير بن مطعم عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأيم أحق بنفسها من وليها، والبكر تستأذن في نفسها وإذنها صماتها. قال رحمه الله تعالى: هذا حديث حسن صحيح. 20 دقيقة. قال رحمه الله تعالى: هذا حديث حسن صحيح، رواه شعبة والثوري عن مالك بن أنس. وقد احتج بعض الناس في إجازة النكاح بغير ولي بهذا الحديث، وليس في هذا قولها أحق بنفسها من وليها، احتجوا بهذا اللفظ الذي هم الحنفية رحمهم الله، وقد قدمنا هذه المسألة وسيذكرها رحمه الله. نعم. وليس في هذا الحديث ما احتجوا به، لأنه قد روي من غير وجه بهذا الحديث. أعد العبارة: وقد احتج بعض الناس في إجازة النكاح بغير ولي بهذا الحديث. وقد احتج بعض الناس في إجازة النكاح بغير ولي بهذا الحديث. نعم. وليس في هذا الحديث ما احتجوا به. وليس في هذا، إذن ليس كل واحد يحتج لك بحديث أو بدليل أن دلالته صحيحة. ومن الذي يستطيع أن يبين لك أن هذا الحديث دلالته صحيحة أو غير صحيحة، أن هذه الآية دلالته صحيحة أو غير صحيحة؟ إنما هو أهل العلم، ولذلك لا يقبل الإنسان من كل محتج احتجاجه، أنه قد يحتج بالآية ولا تدل على ما احتج به أو على ما ذكره، وقد كذلك في الحديث قد يحتج به وليس فيه دلالة. قال وليس. نعم. وليس في هذا الحديث ما احتجوا به. وليس في هذا الحديث ما احتجوا. ماذا يعني؟ أن الحديث يدل على عدم الولاية على النكاح، وأن المرأة تزوج نفسها. نعم. لأنه قد روي من غير وجه عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي. لأنه قد روي من غير وجه عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا نكاح إلا بولي. وكلاها كل من الحديث هذا والحديث هذا كلاهما خرج من مشكاة واحدة وهي السنة، فلا يمكن أن تقول الشريعة لا نكاح إلا بولي وتقول النكاح يصح بدون ولي، هذا لا يمكن. إذن فنفهم من هذا أن لا نكاح إلا بولي، وهو الذي ذكرناه، أن الدلالة حينما تكون صريحة لا نكاح إلا بولي ليست كالدلالة المحتملة. ثانيا أن قوله عليه الصلاة والسلام: الأيم أحق بنفسها من وليها، الأيم أحق بنفسها. أولا أن النبي صلى الله عليه وسلم لو فرضنا أن الحديث يدل على عدم الولاية فهو في الأيم، وأنتم تقولون الأيم والبكر، إذن الدلالة أخص من الدعوة، بمعنى أن الدعوة عامة والدليل خاص، ولا يصلح الدليل الخاص والدلالة الخاصة على إثبات الدعوة العامة.
وبناء على ذلك لا يمكن الاستدلال به، هذا إذا سلمنا أنه يدل. ثانيا أننا لا نسلم أنه يدل، مثل ما قال الترمذي ليس فيه دليل، وليس فيه دليل من جهة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أحق بنفسها من وليها. وليها هذا ماذا يراد به؟ الشرع سماه وليا. وليا على ماذا؟ ولي بالاسم أم ولي بالمعنى؟ وليها معنى أنه هو الذي يلي عقد النكاح. فلما قال وليها والأمر متعلق بالنكاح فهمنا أنه وليها في النكاح، وعليه فإنه يدل على أن النكاح لا يمكن أن يكون إلا بولي. فأصبح نفس الحديث الذي يستدلون به هو دليل على إثبات الولاية، ما يسمى قلب الدليل، وهذا واضح بين. نعم.